السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو میں ہم اقرا قاعدہ چیپٹر نمبر 20 کمپلیٹ پڑھیں گے، جو کہ قاعدے کا لاسٹ چیپٹر ہے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وقف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقف بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم، وقف اللہم، لفظ اللہ اور اللہم کے لام سے پہلے اگر زبر یا پیش ہوگا تو لام کو موٹا پڑھیں گے اور اگر زیر ہوگا تو لام کو باریک پڑھیں گے۔ اللہم، وقف اللہم، قالوا اللہم، وقف قالوا اللہم، من اللہ، وقف من اللہ، تاللہ، وقف تاللہ، باللہ، وقف باللہ، للہ، وقف للہ، علم الانسان، وقف علم الانسان، واللیل، وقف واللیل، زلزلت الارض زلزالہا، وقف زلزلت الارض زلزالہا، عم، عم، نون مشدد اور میم مشدد ہمیشہ غنہ کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں۔ عم، عم، ثم، وقف ثم، امت، وقف امہ، مسمن، وقف مسمى، فی الیم، وقف فی الیم، مزمل، وقف مزمل، فلما، وقف فلما، لکم منہ، وقف لکم من، وہم مہتدون، وقف وہم مہتدون، وَلَكُمْ مَا، وقف وَلَكُمْ مَا، إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ، وقف إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ، يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ، وقف يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ، ترميهم بحجارة، وقف ترميهم بحجارة، كفرتم به، وقف كفرتم به، فدمدم، وقف فدمدم، ألم نشرح، وقف ألم نشرح، ينأون، وقف ينأون، من آمن، وقف من آمن، ينهون، وقف ينهون، من هاجر، وقف من هاجر، أنعمت، وقف أنعمت، من علق، وقف من علق، وانحر،
وقف وانحر. من حرم وقف من حرم. فسينغزون وقف فسينغزون. من غيركم وقف من غيركم. والمنقنقة وقف والمنقنقة. لمن خشي وقف لمن خشي. وجنات ألفافا وقف وجنات ألفافا. جرف هار وقف جرف هار. وسلام على المرسلين وقف وسلام على المرسلين. نار حامية وقف نار حامية. أجر غير ممنون وقف أجر غير ممنون. نخل قاوية وقف نخل قاوية. من لدنه وقف من لدن. من رحم وقف من رحم. من ربك وقف من ربك. مال اللبدا وقف مال اللبدا. جنات لهم وقف جنات لهم. زبدا رابيا وقف زبدا رابيا. في عيشة راضية وقف في عيشة راضية. إن ينصركم وقف إن ينصركم. وإن يريدوا وقف وإن يريدوا. أفمن وعدنا وقف أفمن وعدنا. من وال وقف من وال. خيرا يره وقف خيرا يره. شرا يره وقف شرا يره. إله واحد وقف إله واحد. مال ولا بنون وقف مال ولا بنون. يا وقف الدنيا. بنيان وقف بنيان. قنوان وقف قنوان. صنوان وقف صنوان. بنيانه وقف بنيانه. بنيانا وقف بنيانا. إن نقول وقف إن نقول. من نار وقف من نار. شيء نكر وقف شيء نكر. من ماء وقف من ماء. من مثله وقف من مثله. خير منه وقف خير منه. عادان الأولى وقف عادان الأولى. خيران الوصية وقف خيران الوصية. مثلان القوم وقف مثلان القوم. لمزة الذي وقف لمزة الذي. قدير الذي وقف قدير الذي. اضرب بعصاك وقف اضرب بعصاك. قد دخلوا وقف قد دخلوا. إذ ذهب وقف إذ ذهب. واذكر ربك وقف واذكر ربك. يجعل له وقف يجعل له. أو وزنوهم
وقف أو وزنوهم يدرككم وقف يدرككم فلا يسرف في القتل وقف فلا يسرف في القتل مهدت وقف مهد وجدتم وقف وجدتم قالت طائفة وقف قالت طائفة إذ ظلموا وقف إذ ظلموا إذ ظلمتم وقف إذ ظلمتم اركم معنا وقف اركم معنا ألم نخلقكم وقف ألم نخلقكم من لدنه وقف من لدن من ربك وقف من ربك قل ربي وقف قل رب أئنا وقف أئنا أإذا كنا وقف أإذا كنا أأنتم وقف أأنتم أألد وقف أألد أأنذرتهم وقف أأنذرتهم أأرباب وقف أأرباب قد أفلح وقف قد أفلح والأرض وقف والأرض ومن أظلم وقف ومن أظلم من أنفسهم وقف من أنفسهم إن أجري وقف إن أجري أخررتم وقف أخررتم أرساها وقف أرساها أصحاب الجنة وقف أصحاب الجنة الله الصمد وقف الله الصمد جباههم وقف جباههم وجوههم وقف وجوههم فتبع على وقف فتبع على لا أضيع عمل وقف لا أضيع عمل بمزحزحه وقف بمزحزحه سبحه وقف سبح وما قدر الله حق قدره وقف وما قدر الله حق قدره إن الله عهد إلينا وقف إن الله عهد إلينا لا جناح عليكم وقف لا جناح عليكم زحزح عن النار وقف زحزح عن النار الله أحد وقف الله أحد ألم عاهد وقف ألم عاهد أعوذ وقف أعوذ فاصفح عنهم وقف فاصفح عنهم فاعلين وقف فاعلين على عقبيه وقف على عقبيه لفي عليين وقف لفي عليين لا جناح وقف لا جناح لا أضيع وقف لا أضيع إله وقف إله عابد وقف عابد حافظ وقف حافظ أعوذ وقف أعوذ عاهد
وقف عاهد. جوع وقف جوع. سوء وقف سوء. فعال وقف فعال. وهاجا وقف وهاجا. أليس الصبح وقف أليس الصبح. ميراث السماوات وقف ميراث السماوات. عزيز ذو انتقام وقف عزيز ذو انتقام. إذ الظالمون وقف إذ الظالمون. متطهرين وقف متطهرين. مبسوطتان وقف مبسوطتان. نجزي الظالمين وقف نجزي الظالمين. أوعظت وقف أوعظت. أفزتم وقف أفزتم. فمن اضطر وقف فمن اضطر. يعظ الظالم وقف يعظ الظالم. أنقذ ظهرك وقف أنقذ ظهرك. أذل وقف أذل. فطل وقف فطل. عدو وقف عدو. مستمر وقف مستمر. والمعتر وقف والمعتر. مفر وقف مفر. أيديهن وقف أيديهن. عليهن وقف عليهن. صواف وقف صواف. يصلون على النبي وقف يصلون على النبي. نخل قاوية وقف نخل قاوية. نار حامية وقف نار حامية. كتب قيمة وقف كتب قيمة. وجنات ألفافا وقف وجنات ألفافا. هدى وقف هدى. نساء وقف نساء. أعطيناك الكوثر وقف أعطيناك الكوثر. ليلة القدر وقف ليلة القدر. قل هو الله أحد وقف قل هو الله أحد. الله الصمد وقف الله الصمد. من مسد وقف من مسد. بدم كذب وقف بدم كذب. والضحى وقف والضحى. والليل إذا سجى وقف والليل إذا سجى. يحيي وقف يحيي. تجلى وقف تجلى. كتابه وقف كتابه. رسله وقف رسله. أنزلنا وقف أنزلنا. قالوا وقف قالوا. ایتونی وقف ایتونی. فانصب وقف فانصب. فارغب وقف فارغب. لم يلد وقف لم يلد.
سلام علی ابراہیم وقف سلام علی ابراہیم غاوون وقف غاوون عینینی وقف عینین وآمنهم من خوف وقف وآمنهم من خوف وإلیہ متابی وقف وإلیہ متاب وهم مہتدون وقف وهم مہتدون الحمد للہ رب العالمین وقف الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات وقف الحمد للہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات۔ الحمدللہ ہمارا اقرا قاعدہ کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے میں نے ہر تختی پارٹس میں بھی پڑھائی ہے اور کمپلیٹ بھی پڑھائی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو سے ہم قرآن پاک پڑھنا شروع کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔